أهلا بكم. المواطن المغربي الفقير يستغيث، لكن لا حياة لمن تنادي. المواطن المغربي الفقير اليوم وجد نفسه في سوق متفرج على الخضر وعلى الفواكه وعلى الدجاج وعلى اللحم وعلى البيض، لا يستطيع اقتناء كل هذه المنتوجات الفلاحية، ونحن نعيش في دولة فلاحية. لنطرح السؤال: من يتحمل المسؤولية؟ وسأجيبكم. من يتحمل المسؤولية هو عزيز خنوش. عزيز خنوش هذا الرجل الذي نجح في عالم المال والأعمال، يعني وارتمى في حضن السياسة. لست أدري ما هي مؤهلاته، ولكن الواقع هو هذا. وزير الفلاحة السيد عزيز خنوش الذي تربى على كرسي رئاسة الفلاحة لما يزيد عن 13 سنة 13، وهو يدبر الشأن الفلاحي بالمملكة المغربية. هل المخطط الأزرق، هل المخطط الأخضر، هل بوغليب الكحل؟ لأننا نجد أنفسنا اليوم أمام أسعار ليست في متناولنا. بل أكثر من ذلك، أن المغرب يصدر الخضروات والفواكه إلى الخارج، أسماك إلى الخارج. نورمالمون لا ريغل تقول هي سي فري التصدير كنربحوا به العمله الصعبه الى اخره، ولكن قبل ما نصدر راه كاين شعب، عندي شعب خص يحقق لي الاكتفاء الذاتي وبأثمنة في متناول الجميع بما فيها الطبقه الكادحه. هذه لا جوستيس. بالامس قريب كنتي كتدق علينا وكتقول لنا صوتوا عليا، ولكن باش تربينا، باش تعاودينا الترابي. فعلا صدقت ونفتي الوعد ديالك، انت كتعاود لينا الترابي. بالامس كنا نطالب برحيل بن كيران. علاش؟ قال لك بن كيران حيت بن كيران كيزيد علينا، بن كيران كيزيد علينا، وحمله شرسه شنت ضد بن كيران من اجل رحيله، رسميه وشعبيه. رحل بن كيران، وكانوا كيسميوه بن زيدان نسبه الى الزياده، لانه قال لك كان تيزيد. وشاء من شاء باش يجي أخنوش، وشاء أخنوش. أخنوش اللي فشل في الفلاحة، والنتيجة حنا نجني ثمار ما زرعه أخنوش اليوم، وغلاء الأسعار بدولة فلاحية. ثم أخنوش رئيس الحكومة اليوم اللي يلا عنده سنتين تقريبا، رئيس الحكومة الفاشل. ولكن هنا من يتحمل المسؤولية؟ أنتم من صوتتم، أو كل من صوت على أخنوش. حزب الحمامة، تجمع الوطني الأحرار، قال لك غادي يجي بديل باش يحل لنا كاع المشاكل، السيد عنده الفلوس وكذا. لكن شفنا مع عامين ديال الجحيم ما شفناهاش خلال سنوات قبل منه. يجي الجلاله فكرتني، قال لك بحقوقك نادينا ومشى الصياح مع الريح، وبهمومك غنينا، حسبوه جدبه وشطيح. هذا وعدك يا مسكين، كان الله ليك عوين.